مرحبا بكم من جديد على قناة فيزياء نيوتن اللي غادي نكملوا فيها ان شاء الله تصحيح لبعض التمارين ثنائي القطب ار سي. دوك غادي نمشيو للتمرين الثاني وغنحاولوا اننا نديروا 10 دقائق في التمرين الثاني او اقل. دوك نعتبروا التركيبين التاليين لتجميع مكثفين. دوك عطاونا التركيب الاول. دوك هناك مكثفين، السعه ديال المكثف الاول هي سي 1 اللي كتساوي 4 ميكروفاراد، والسعه ديال المكثف الثاني هي سي 2 اللي كتساوي 1 ميكروفاراد. ولاحظتوا بان هاد المكثفين مركبان على التوالي. بالنسبه للتركيب الثاني، دوك المكثف الاول سعته 5 نانو فراد والمكثف الثاني كذلك سعته 5 نانو فراد. لاحظتوا بان هاد المكثفين مركبان على التوازي. دونك السؤال الاول قال لك احسب سي ا بي سعه المكثف المكافئ لتجميع المكثفين سي 1 و سي 2 ثم اذكر الفائده من هذا التركيب. دونك اول حاجه غنحسبوا السعه ديال المكثف المكافئ ديال هاد المكثفين. دونك في الدرس قلنا بان ملي كيكون عندي مكثفين مركبان على التوالي فإن السعة ديال المكثف المكافئ تكتب على الشكل التالي. قلنا بأن واحد على سي إيكيفالون كتساوي هي المجموع ديال واحد على سي إي. دوك هذه العلاقة اللي كاينة في الدرس. دوك في الحالة ديالنا التمرين ديالنا دوك واحد على سي إيكيفالون هما رمزوا لها بالسي سي أ بي كتساوي عندنا مكثفين هما سي أ واحد و سي جوج. دوك هي واحد على سي واحد زائد واحد على سي جوج. صافي غادي نعوضو. انا غنحاول ما نديرش التحويل، غنخليهم بالميكروفاراد وحتى ديك السي ا بي خرجت هي بالميكروفاراد. دونك بالنسبه للسي ا عطاونا هي 4 ميكروفاراد، دوك 1 على 4 زائد سي 2 هي 1، دوك 1 على 1. دوك كنحاول نوحدو المقامات. المقام 1 و 4، 1 زائد 4 اللي هي 5، دوك هي 5 على 4. دوك هاد 5 على 4 راها هي 1 على سي ا بي. دوك الا بغينا سي ا بي غادي نديرو المقلوب ديالها. دوك المقلوب ديال 5 على 4 هي 4 على 5، ولا حسبتوها تلقاوها هي 0.8. 0.8 اش؟ دوك على حساب سي 1 سي 2. دوك سي 1 سي 2 خدمنا حنا بالميكروفاراد، دوك هي 0.8 ميكروفاراد. من بعد قال لك اذكر الفائده من هذا التركيب. لاحظتوا ان السي 1 كانت 4 والسي 2 كانت 1. دوك شنو دارت للسعه المكثف؟ واش كبرت ولا نقصات؟ بيان سور نقصات. دوك في التركيب على التوالي دوك نحصل على مكثف سعته اقل والاصغر من سعه المكثفين المركبين على التوالي. دوك كنديروا تخفيف السعه. دوك الفائده هي نورمالمون كنديروا التخفيف. دوك تخفيف السعات ديال المكثف. بالنسبه للتركيب الثاني دوك عندي هاد المكثفين مركبان على التوازي. وحنا شفنا في الدرس بان ملي كيكون عندي مكثفين مركبان على التوازي فان سعه المكثف المكافئ سي ايكيفالون كتساوي المجموع ديال سي اي. داكوغ. دوك كتساوي بالنسبه لينا حنا عندنا مكثفين هما سي 1 و سي 2. دوك سي 1 بلس سي 2 وكل واحد عنده 5 نانو فراد. دوك كتكون هي 5 زائد 5 و5 زائد 5 هي 10. دوك هي 10 نانو فراد. قال لك ما الفائده من هذا التركيب؟ دوك الفائده من هذا التركيب لاحظتوا بان السي 1 كانت 5 والسي 2 5. شنو جات 10. اذا شنو درنا ان حصلنا على مكثف سعته اكبر من السعه ديال المكثفين السابقين. دوك كنديروا تضخيم السعه. دوك الفائده من التركيب هي التضخيم. دونك هي التضخيم يعني الحصول على واحد المكثف سعته اكبر من سعه المكثفين السابقين. دوك هذا بالنسبه للتمرين الثاني. دوك دابا غنمشيو للتمرين الثالث. قبل ما نمشيو للتمرين الثالث دوك غادي نحاول انني نمسح هادشي بالزربه. دوك بالنسبه للتمرين الثالث غادي نحاولوا اننا نديروه في اقل من 35 دقيقه. دوك شرح مكتب بواسطه مولد مؤمثل للتيار. دوك نوجد التركيب التجريبي الممثل في الشكل الواحد والمكون من العناصر التاليه. دوك اول عنصر هو مولد مؤمثل للتيار يزود بتيار شدته اي0 كتساوي 1 ملي امبير. دوك هنا عندي شده التيار ثابته. دوك ها هو مولد كيعطيني شده التيار ثابته اللي هي اي0. من بعد عندي مكثف سعته سي غير مشحون بدئيا. دوك عندي مكثف سي سعته سي غير مشحون بدئيا. عندي موصل اومي مقاومته ار وقاطع التيار ك دي موضعين، موضع واحد وموضع جوج. دوك عندي موصل اومي مقاومته ار وعندي هنا قاطع التيار ك. نقدر نديرو في الموضع واحد ويمكن نديرو في الموضع الثاني. بالنسبه للطريقه الاولى قال لك عند اللحظه البدئيه يعني عند اللحظه تي كتساوي صفر نرجح قاطع التيار ك الى الموضع واحد. دوك هاد ك نورمالمون غنديرو في الموضع واحد. دوك هنا غنديرو هنا قاطع التيار. قال لك ثم نسبع تغيرات التوتر اس بين مربطي المكثف بدلاله الزمن فنحصل على منحنى الممثل
في الشكل جوج. هذا هو الشكل جوج. بالنسبه للشكل جوج عطاونا التغيرات ديال يو سي دلالات الزمن. اول سؤال قال لك حدد اللبوس الذي يحمل الشحنه الكهربائيه السالبه او لا بي. دونك هنا هاد اللبوسين او لا بي هو عنده شحنه سالبه. دونك باش نعرفوها، دونك حنا درنا قطع التيار في الموضع واحد. دونك الا درنا قطع التيار في الموضع واحد، دونك الدار اللي غتكون خدامه هي هادي. دونك هي الدار هادي مفتوحه، دونك ما خداماش. دونك غنمشيو باش نعرفوا شكون اللي غيحمل ليا الشحنه السالبه. غنمشيو بعدا المولد ديالي. دونك المولد عنده شدة تيار ثابته وما عطاونا هنا المنحى ديالي. دونك اي عندها تيجي المنحى نحو الاعلى. دونك غنتبع هاد اي غتمشي بيان سور غتدخل من لابوس ا وغتخرج من لابوس بي. دونك باش نعرف شكون اللي عنده شحنه موجبه ولا سالبه، دونك شدة التيار عارفين بان عندها منحى مع المنحى ديال الالكترونات عندها منحى معاكس. دونك الا كانت هي طالعه في الاتجاه هذا، اذا منحى الالكترونات غيكون في الاتجاه هذا. دونك غيكون هذا هو الاتجاه ديال الالكترونات. هذا هو الاتجاه ديال الالكترونات. دونك الالكترونات من جاو بيان سور راه جاو من لابوس ا. دونك كنتو تمشيو من لابوس ا فين غيمشيو غيوصلوا حتى لابوس بي. بيان سور ما يمكنلهمش يقطعوا لابوس ا لحقاش هنا كاين واحد العزيز استقطابي. دونك وبالتالي كلهم غادي سوف يتراكمون في هذا اللابوس بي. بما ان الالكترونات عندهم شحنه سالبه، فان هذا اللابوس بي غادي يرجع الشحنه ديالو كي دايره، رجع الشحنه ديالو شحنه سالبه. هاد الالكترونات اللي جاو للابوس بي منين جاو؟ بيان سور جاو منين؟ من لابوس ا. دونك لابوس ا فقد هاد الالكترونات، يعني فقد الشحنه السالبه، بالتالي غتبقى الشحن ديالو غترجع عنده شحن موجبه. دونك دابا يمكن نجاوب على السؤال. قال لك حدد اللابوس الذي يحمل الشحنه الكهربائيه السالبه. دونك هو غيكون هو اللابوس بي. دونك اللابوس بي هو الذي يحمل شحنه كهربائيه سالبه. نسولكم ما هو اللابوس الذي يحمل شحنه كهربائيه موجبه؟ هو اللابوس ا. نفس التعليل. بالنسبه ثانيا قال لك بين ان تعبير التوتر بين مربطي المكتف يكتب على هذا الشكل هذا. خصنا نبينوا هذه العلاقه هذه. واخا دونك باش نبينوا هذه العلاقه هذه، دونك اول علاقه كاينه هي العلاقه ديال كيو. حنا عارفين بان كيو كتساوي سي فوا يو سي. داكوغ هذه عندنا في الدرس كميه الكهرباء ولا الشحنه الكهربائيه كتساوي هي سي فوا يو سي. حنا عارفين بان في التيار المتغير كنرمزوا لاي صغيره. دونك التيار المتغير اي صغيره كتساوي هي دي كيو سور دي دو تي. بيان سور هاد العلاقه هادي راها في شده التيار المتغير، كيكون عندي تغيير متغير واخا. ولكن في التيار المستمر ولا الغير متغير دونك كتكون رمزولها باي كبيره. بالنسبه للتمرين هما رمزولها باي زيرو. دونك اي زيرو كتساوي هاد دي ما كتبقاش، ما كنخليوش التغير، كترجع غير كيو سور تي واخا. دونك الا بغينا من هاد العلاقه، الا بغينا كيو بيان سور كيو غتساوي لي هاد تي غنجيبها الفوق غترجع ليا هي اي زيرو مضروبه فوا تي واخا. دونك عندي كيو كتساوي اي زيرو فوا تي، وعندي كيو كتساوي سي فوا يو سي. بيان سور جوج بيهم كيو يعني غتكون سي فوا يو سي غتكون كتساوي اي زيرو فوا تي. دونك من هاد جوج العلاقات مثلا هادي نسميها علاقه واحد، نسميها العلاقه جوج. دونك من واحد وجوج غيكون عندي سي يو سي غيكون كيساوي ليا اي زيرو مضروبه فوا تي. بيان سور باش نوصلوا للعلاقه اللي باغيين هما، دونك شنو غنديرو؟ نطيرو غير هاد السي نطيروها من هنا. دونك هي كاينه الفوق كاينه الضرب غنرجعو ليها رجع القسمه. دونك غتبقى ليا رجع ليا يو سي كتساوي هي اي زيرو مقسومه على سي هادشي كامل مضروب فوا تي. دونك بالنسبه للسؤال 3 تحقق ان سي كتساوي 1.15 أس ناقص 3 فراد. دونك غنتحققوا مع هاد القيمه هادي. بيان سور غنخدم انا بهاد العلاقه، ولكن باش نخدم هاد العلاقه غادي نخدم داك المنحنى اللي عطاونا التيار ديال يو سي ديال الزمن. ولاحظتوا بان التيار ديال يو سي ديال الزمن هو عباره عن داله خطيه. دونك بما انه عباره عن داله خطيه يعني غتكون يو سي كتساوي واحد المعامل مضروب في هاد تي هادي. دونك غيكون عندي يو سي كتساوي واحد كا مضروبه فوا تي، بحيث هاد كا هو المعامل الموجه. دونك الا درنا تماثل مع هاد العلاقه اللي لقينا قبيله، شوفوا هنا عندي هنا يو سي راه هي يو سي، هنا عندي تي كاين هنا تي. دونك هاد اي زيرو سور سي بيان سور غتكون هي هاد كا بالتماثل مع هاد العلاقتين. غيكون عندي كا كتساوي هي اي زيرو سور سي. هما في التمرين طالبين لنا سي. دونك الا كانت عندي اي زيرو كانت عندي كا يمكن لي نبقى سي. داكوغ اي زيرو عطاوها لنا 1 ميلي امبير. دونك غنلقى كا. كيفاش كنلقاو كا؟ بيان سور كا راها سهله. دونك هي عباره عن داله خطيه. بما ان داله خطيه ناخذ غير نقطه وحده، داله تالفيه ناخذ جوج نقط. دونك عندنا ناخذ هاد النقطه هادي، هاد النقطه هادي الا درنا الاسقاط على يو سي نلقاو جوج، ولا درنا الاسقاط الزمن نلقاو 3. دونك بالنسبه كا تساوي هي جوج مقسومه على 3. دونك هاد كا راها كتساوي هي جوج على
3. دونك باش نلقى سي غندير المقلوب، دونك سي على اي 0 غتساوي هي 3 مقسومه على 2، على حسب 3 مقسومه على 2 هي 1.5. حنا باغيين سي اي 0 غتطلع الفوق، دونك سي غتساوي هي هاد 1.5 وغنضربوها في داك اي 0. صافي اي 0 راه عندي هي 1 ملي امبير، دونك كتساوي هي 1.5 فوق اي 0 اللي هي 1 ملي امبير. ملي امبير باش نحولها لامبير غنضربو في 10 أس ناقص 3، وبالتالي خرج ليا هي 1.5 في 10 أس ناقص 3. شنو هي الوحده ديال السي؟ الوحده ديال السي هي الفرد، دونك فرد. دونك هذه القيمه اللي قلنا تحققوا منها، دونك هي السي. من بعد غنمشيو السؤال 4. قال لك احسب الطاقه الكهربائيه او المخزونه في المكتف عند اللحظه تي كتساوي 3 سكوند. دونك اول حاجه شنو هي بعدا العلاقه ديال الطاقه الكهربائيه؟ دونك الطاقه الكهربائيه المخزونه في المكتف دونك كتساوي 1 على 2 سي فوا يو سي او كاري، بحيث سي سعد المكتف يو سي هو التوتر بين منبتين المكتف فواحد اللحظه معينه. دونك بالنسبه للسي راه عطاوها لنا حسابات حسبناها 1.5 في 10 ناقص 3 فراد، دونك خصنا غير يو سي. وفي اين لحظه قالوا لنا عند اللحظه تي كتساوي 3 سكوند. دونك غنمشي للمنحنى، ها هي 3 سكوند، غنطلع للمنحنى شحال هي يو سي؟ هي يو سي هي 2 فولت. صافي غنعوضو ب 2 فولت، نعوضو دونك هي 1 على 2 السي هي 1.5 مضروبه في 10 أس ناقص 3، و يو سي قلنا هي 2 ولكن ما ننساوش داك جوج. هادشي كامل غادي يخرج ليا تقريبا 3 في 10 أس ناقص، دونك هنا 1.5 غنضربها في 4 ونقسم على 2، دونك 4 نقسم على 2 هي 2 في 1.5 هي 3، دونك هي 3 بقى لي ديك 10 أس ناقص 3، والوحده ديال الطاقه الكهربائيه دائما باش الجول. دونك خرج لي 3 10 أس ناقص 3 جول. دونك حنا حسبنا الطاقه الكهربائيه في ديك اللحظه اللي هي 3 سكوند. غنمشيو دابا للطريقه الثانيه. عندما يصبح التوتر بين مربطين المكتف 10 فولت نرجح قاطع التيار الى الموضع 2. دابا ما يبقاليش في الموضع 1، دونك نحيدو قاطع التيار من الموضع 1 وغادي نديروه في الموضع 2. دونك هنا رجع في الموضع 2، دونك رجع ليا الدائره الكهربائيه هذه، رجع ليا مكتف مع موصل اوميغا، بالتالي يبقى ليا التفريغ، ما يبقاش عندي الشحن. فنحصل على منحنى الشكل 3. دونك عطاونا هذا المنحنى الشكل 3، دونك هي يو سي ديال الزمن. دونك المنحنى رجع ليا تناقصي. قالوا لنا اثبت المعادله التفاضليه التي يحققها التوتر يو سي بين مربطي المكتف. دونك الا جعلنا الدائره الكهربائيه ديالنا، دونك بيان سور عندي التفريغ، دونك عندي غير يو سي مستقبل، عندي يو ار مستقبل، دونك غيكون كيساوي 0. دونك غنديرو بان يو ار بلس يو سي غتساوي في هذه الحاله 0. ما بغينا المعادله التفاضليه تحقق التوتر يو سي، دونك هاد يو سي نخليوها، ولكن خصنا نعوضو هاد يو ار. دونك حنا عارفين بان يو ار حسب قانون اوم يو ار راها كتساوي هي ار فوا بحيث هادي صغيره راها كتساوي هي دي كيو سور دي دو تي، وهاد كيو راه كتساوي هي سي فوا يو سي. دونك غناخدو هاد كيو هادي اللي هي سي فوا يو سي غادي نحاولو نعوضوها هنا لداخل. دونك ترجع ليا بان اي كتساوي هي دي شنو هي كيو هي سي يو سي سور دي دو تي. دونك بالنسبه للفيزياء دي سور دي دو تي هو اشتقاق ديال هادشي اللي داخل. دونك هادشي اللي داخل عندي سي فوا يو سي، يو سي راها متغير ولكن سي ثابته. دونك بالنسبه للسي ثابته خرج ليهم اشتقاق، ترجع ليا هي سي دي ديال يو سي سور دي دو تي. دونك حنا لقينا اي. دونك الا بغينا يو ار، دونك يو ار شنو غنديرو؟ هذيك اي اللي خرجت لنا غنضربوها في ار. دونك هي غترجع ليا يو ار كتساوي هي ار. شنو هي اي؟ لقينا هي سي دي ديال يو سي سور دي دو تي. غادي نعوض هادشي كامل في هاد القانون ديال اضافه التوترات. دونك غترجع ليا يو ار اللي قلنا هي ار سي دي ديال يو سي سور دي دو تي بلس عندي يو سي بلس يو سي غنخليها كتساوي 0. دونك هذه هي المعادله التفاضليه التي يحققها التوتر يو سي بين منبتين ديال المكتف. السؤال الثاني قال لك يكتب حل المعادله التفاضليه على الشكل التالي. دونك عطاونا يو سي كتساوي ا عامل ا فوا ليكسبونسيال اس موان الفا تي. دونك قال لك حدد تعبيري كل من الثابتتين او الفا بدلاله بارامترات الضرب. دونك نحاولوا نلقاو هاد ا ونلقاو هاد الفا. دونك باش نلقاو ا و الفا سهله، غناخذوا هاد الحل اللي عطاونا وغادي نحاولوا اننا نعوضوا في هاد المعادله التفاضليه. دونك ما عطاونا الحل بان يو سي كتساوي هي ا ليكسبونسيال موان الفا تي. باش نلقاو ا و الفا ناخذوا هاد الحل نعوضوه.
دونك باش نعوضوا اول حاجه شنو خصنا نديرو؟ عندي هاد دي ديال يو سي ديال تي، يعني خصني ندير اشتقاق ديال هاد ا ليكسبونسيال. دونك غنديرو دي ديال يو سي سور دي دو بي كتساوي، دونك ا ليكسبونسيال ا راها ثابته، دونك غنخرج لهم اشتقاق، دونك غتبقى هي ا فوا نديرو اشتقاق ديال ليكسبونسيال. دونك في الرياضيات ليكسبونسيال اس يو بريم كيساوي، كناخدو هاد الفوق اللي كاين الفوق اللي هو عباره عن دابا هي يو، غنديرو لها اشتقاق نحطوها في السطر ديال الاشتقاق بريم ونضربوها في ليكسبونسيال اس يو. دونك هذا بالنسبه للمات. دونك كنطبقوها بالنسبه للفيزيك. دونك عندي ليكسبونسيال ناقص الفا تي، هاد ناقص الفا تي بالنسبه لينا هي هاد يو، دونك غنحطها في السطر ديال لا بريم، دونك هي موان الفا تي، كلكم تكتبوا بريم ماشي مشكل، وغنضربوها في ليكسبونسيال اس موان الفا تي. دونك شنو هو الاشتقاق ديال موان الفا تي؟ بحيث تي هو الفاريابل هو المتغير، بحال اللي عندكم هنا اكس، وهاد ناقص الفا راها كونستانت غتسمح حتى عندكم ناقص 3 اكس. شنو الاشتقاق ديال ناقص 3 اكس؟ هو ناقص 3، دونك غتكون هي ا مضروبه في ناقص 3، يعني مضروبه في ناقص الفا فوا ليكسبونسيال موان الفا تي. دونك هادشي كامل يخرج ليا هو موان ا الفا ليكسبونسيال موان الفا تي. دونك هذا هو الاشتقاق ديال دي يو سي على دي دو تي. صافي دابا غنعوضو هنا. دونك اول حاجه عندي هي ار سي، دونك غنكتب ار سي غنضربها في دي يو سي على دو تي، يعني غنضربها في الموا ديال ا فوا الفا في ليكسبونسيال موان الفا تي بلس يو سي. يو سي غنكتب غير التعبير كيما عطاو هنا ا ليكسبونسيال موان الفا تي، هادشي كامل كيساوي ليا صفر. دونك كاين حل عامل مشترك هو ا ليكسبونسيال، دونك الا لاحظتو كاين هنا ا ليكسبونسيال وكاين هنا هاد ا ليكسبونسيال، دونك كنحاول نعمل به. دونك الا عملنا بديك ا ليكسبونسيال موان الفا تي جميل، الا عملنا هنا به يبقى لي هي موان الفا فوا ار سي، دونك موان الفا فوا ار فوا سي، الا عملت هنا به يبقى لي بلس 1 زائد 1، هادشي كامل كيساوي صفر. دونك هادشي باش يساوي صفر خاص هاد موان الفا ار سي زائد 1 تساوي صفر، دونك خاص موان الفا ار سي بلس 1 تساوي صفر. هاد موان الفا ار سي نجيبها للطرف الاخر، غتبقى لي بان 1 كتساوي هي الفا ار سي، بيان حنا باغيين الفا، دونك الفا شنو غتساوي؟ هاد ار سي نجيبوها للطرف الاخر تساوي ليا هي 1 على ار سي. دونك حنا لقينا الفا، دونك الفا هي 1 على ار سي. دونك شنو باقي خصنا؟ خصنا ا، دونك ا غادي نحددوها بالشروط البدئيه. قبل ذلك غادي نمسح هادشي اللي كتبت الفوق بالنسبه للشروط البدئيه. دونك عند اللحظه البدئيه يعني عند تي كتساوي صفر، كيف كان المكثف؟ دونك المكثف كان مشحون عند صح التوتر بين مربط المكثف 10 فولت ارجع قاطع التيار الى موضع جوج. دونك هذه هي اللحظه البدئيه. دونك شحال كان التوتر يو سي بين مربط المكثف؟ كانت 10 فولت. دونك غنجي غنكتبها، دونك يو سي في الزيرو يعني عند اللحظه البدئيه راه كانت كتساوي 10 فولت. بيان سور عطاونا في الحل، غناخذ الحل غنعوض بالصفر. دونك الحل اللي عطاونا هو ديك ا ليكسبونسيال، دونك الا عوضنا دونك غتساوي هي ا ليكسبونسيال نعوض تي بزيرو ناقص الفا والتي نعوضها بصفر كتساوي، دونك هي ا فوا ليكسبونسيال او صفر، اي حاجه او صفر اللي هي واحد وكتساوي ا. دونك هنا عندكم يو سي في صفر كتساوي 10 فولت، وعندكم يو سي في صفر كتساوي ا، دونك بجوجهم يو سي في صفر، وبالتالي هاد ا راها غتساوي هي 10 فولت. دونك هذا بالنسبه للأ. دونك حنا لقينا الفا ولقينا ا، من بعد قال لك حدد قيمه تو ثم استنتج قيمه المقاومه ار. دونك بالنسبه للطو نحدوها بالمماس عند اللحظه البدئيه، وغنحدوها من المنحنى. دونك بالنسبه للمنحنى 3 نلقاو بان اس هابطه، هذا هو المنحنى ديال اعتبار الزمن، وما رسمنا هنا المماس ولا شفتو راه كيتقاطع مع هذا المحور مع المقارب كيتقاطع معه 0.5 سكوند. دونك 0.5 سكوند هي الطو راها كتساوي 0.5 سكوند. هذا بالنسبه للطو. من بعد قال لك استنتج قيمه المقاومه ار. باش نستنتجو يعني ضروري نخدمو بهاد الطو اللي لقينا، عارفين بان الطو راها كتساوي هي ار سي، حنا باغيين ار، دونك ار راها غتساوي هي طو سور سي. طو هي 0.5 سكوند، بالنسبه لينا سي هي اللي لقينا قبيله هي ديك 1.5 فوا 10 لا بيسونس موان 3. الا حسبناها غنلقاوها كتساوي تقريبا واحد 333.33. الوحده ديال المقاومه هي الار، دونك هذه ار. السؤال 4 قالوا لنا بين ان تعبير العددي لشده التيار وهو اي كتساوي ناقص 0.03 ليكسبونسيال ناقص 2 تي. دونك خصني نلقى
التعبير ديالي. دونك غادي نحاول نمسح هادشي اللي درت هنا. دونك باش نلقاو هادي غادي نحلو بالعلاقه بان اي ها كتساوي هي سي دي ديال يو سي سور دي دو دي. دونك اللي كتساوي هي سي فوا دي ديال يو سي سور دي دو دي. اصلا راه لقينا التعبير ديال يو سي. دونك هما عطاونا هنا التعبير ديال يو سي هو الاكسبونسيال ناقص الفا تي. حنا لقينا هي 10 ولقينا بان الفا هي 1 سور 2. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو الاشتقاق. دونك راه ثابته فوا عاد كنديرو الاشتقاق ديال الاكسبونسيال. الاشتقاق ديال الاكسبونسيال الاخرج ديالها هو ناقص الفا فوا ليكسبونسيال موان الفا تي. دابا غنعوض كل حاجه. دونك بالنسبه لينا السي لقيناها هي ديك 1.5 في 10 أس ناقص 3. بالنسبه لينا لقيناها هي 10 فولت. دونك فوا 10 فوا ناقص الفا لقيناها هي 1 على ار سي. ار اللي هي 333.33 ار. سي هي نفسها هي 1.5 10 أس ناقص 3 غادي تختزل مضروبة في ليكسبونسيال أس ناقص ألفا تي. دونك بالنسبة لينا تي غتبقى وألفا قلنا هي 1 على ار سي. هنا ار فوا سي. دونك غتساوي بيان سور هاد 1.15 ناقص 3 غتمشي ب 1.15 ناقص 3 ناقص 10 على 333.33 فوا ليكسبونسيال ناقص تي. ار هي 333.33 فوا ديك 1.5 10 أس ناقص 3. دونك غنحاولو نحسبو هادشي هي 0.03 داكوغ مع منساوش الناقص. دونك ناقص فوا ليكسبونسيال موان تي غتبقى الا حسبتوها في المقام درتو 1 نتوما 333.3 1.15 ناقص 3 غتلقاو تقريبا هي جوج. دونك ناقص جوج فوا تي. دونك هذا هو التعبير ديال اي. من بعد لقينا التعبير ديال اي في السؤال 5 اشرح كيف يجب اختيار المقاومه ار لضمان تفريغ اسرع للمكتف. دونك واش غادي نختاروا ار باش يوقع لي تفريغ اسرع؟ باش يوقع لي تفريغ اسرع خصها تكون هاد الضو خصها تكون صغيره. يعني ماشي تكون كبيره. كل ما كانت هاد الضو كبيره كل ما كان التفريغ يحتاج الى مده زمنيه كبيره. دونك خصها تكون هاد الضو خصها تكون صغيره. دونك باش تكون الضو صغيره نتوما عارفين بان راه هاد الضو راه كتساوي هي ار فوا سي. بيان سور سي ديالو عندي نفس المكتف. دونك باش تكون هاد الضو صغيره خاص حتى هاد ار خاصها تكون صغيره. دونك باش يوقع ليها تفريغ اسرع خاص تكون هاد المقاومه خاصها تكون صغيره باش تكون الضو صغيره. دونك الى عجبكم الفيديو ديروا جيم وما تنساوش انكم تشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد.